قضية الإصلاح ترك بيت الخطيئة نهائيا. ألمانيا، بادنبورغ، راج، فرانكفورت، عقل التفاح، إصلاح عقلي. إذا الإصلاح، بما أن قلنا في المقاطع السابقة أن كل إنسان ليس من أصحاب السمو والسعادة، وكل إنسان من أصحاب الخطيئة، لكن الخطيئة بدرجة معينة. كلكم خطاء، لكن هذه أخف شيء هي الخطيئة. إنما أصحاب السمو يخطئ ويتجدد، لأن 4 مليون خلية عنده نورانية، عنده عقل نوراني. إذا العامة أيضا أصحاب خطيئة لكن بدرجة معينة. إذا متى تكبر؟ تكبر في حال الإدمان. متى يقال عنه ابن حرام؟ متى يقال عنه شرير؟ عندما يأتي الاختلاء وتأتي الفرصة، وتأتي فرصة الجريمة أو الطمع أو الغش أو الأنانية إذا حسب رصيده. إذا لماذا الإصلاح؟ ماذا نصلح؟ إذا الآن عرفنا أن نحن عامة، إذا نحن محتاجون إلى إصلاح. ماذا نصلح؟ إذا بيت الخطيئة. إذا الآن أنا ب6500 مقطع يصل كل من تابع إلى أن هذا العقل يحتاج إلى تغيير نهائي. العقل الباطن. شخص يقول كيف أغير بثانية واحدة تغير؟ خذ الصفحات 10 الأولى، 8 الأولى، اللحظات 10 الأولى، غسيل مقاطع، غسيل دماغ، تكرار سماع مقاطع، امتلاء إثراء، يحصل عندك تصبح تحت السيطرة. الآن أنا أفهم هذه اللعبة لكثرة ما تكلمت. أنت أيضا ستعمل بعمل توزيع المقاطع والتحدث عنها وتنادي هذا وتتكلم عن هذا، وصحتنا وعائلتنا والروابط والعالم والجماعة ومسؤول عن الرعية. إذا تكرار سماع المقاطع. إذا لماذا تصلح؟ ماذا تصلح؟ إذا أن تعرف أن بيت الخطيئة عند العامة جيد سيء كله يحتاج إلى أن تهجره. لذلك قم فكبر. قم إذا سلوك عصبي، سلوك عضلي. قم في البداية، قم ارفع كفيك. كبر، انظر إلى فاطر السماوات. هذا العقل الباطن لا يمتلئ إلا بالامتلاء بالرباط الأعلى. قم إذا سلوك عصبي، ارفع كفيك. إذا البداية سلوك، حركة سلوكية، لأنه هو غارق. لذلك تمثل، وقف باستعداد هكذا، وارفع كفيك واغمض عينيك وكبر. فهذا الرباط التوحيدي حتى لو لم تكن مؤمنا، اتصل بفاطر السماوات والأرض وارفع كفيك. إذا سلوك وفكرة. ما الذي حصل؟ وساحة نزاع عقلية. الذي حصل أنك تركت ورجز فهجر، وضع إشارة إكس على كل شيء شيطاني. ماضي كله ضع عليه إكس. هكذا إصلاح، هكذا تركت بيت الخطيئة، أصبح عندك بيت جديد تمسك به دون غفلة. الآن بعد اليوم إذا أي شخص يسألني ماذا أصلح، كيف أصلح، ماذا العقل الباطن، كيف أصلح العقل الباطن، نقول له ارجع اسمع المقاطع، هذا المقطع وغيره كلها على نفس الشاكلة. أنك أثبتنا أنك مخطئ، أثبتنا أن بيت الخطيئة لا يمكن إصلاحه. إذا وكرهنا من يعمل من أهل القلم بإصلاح هذا البيت ولا يمكن إصلاحه. يجلس يصلح بالعامة، يقول وضعوا ذيل الكلب أعز الله 40 عاما في قلب وبقي أعوج. لا يمكن. إذا المشاهير يريدون إصلاح ذيل الكلب أن يصبح بقي أعوجا. إذا العامة الآن وقعوا ضحية المشاهير ودروسهم التي يقول لهم أصلح ذيل الكلب هكذا، أعدل ذيل الكلب، أعدله، أعمل له 3 حركات، وجدت لك 3 أشياء، أدخله في الجامعة، أدخله في دورات تدريب في إذاعاتهم، وبقوا يسترزقون من ذيل الكلب. لذلك وقعت اللعنة على أرزاقهم. أنا لا أشتم أحدا. إذا تصلح. ماذا تصلح؟ تغيير ما في أنفسكم، أن تغيروا ما في أنفسكم. إذا هذا الارتباط، تغير الرابط السفلي، الدرك الأسفل، بيت كامل، تذهب إلى بيت جديد، تصور كامل، كل ماضي أن تخزه. هذا معه الإدمان لترك التدخين، معه ترك الإغواء، الضجر، الملل. الفائدة عظمى، وأنت فقير تصبح كما الأغنياء، كما أصحاب السمو والسعادة، وأنت لا تملك شيء. شخص يقول أنا كيف أريد أن أصبح راقي وأنا لا أملك رغيف خبز. هذا يجعلك بمستوى الزعماء، لأن ذرات الجسم كلها تصبح سعادة، وأنت جالس هكذا تفهم الفكرة فقط.
إذا تصبح كما ولدتك أمك، الذرات الأولى، السر